كانت بينهم في الماضي بين الأوس والخزرج بين الأوس والخزرج فوحدهم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وألف بين قلوبهم فصاروا أنصار الله وأنصار رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. ثم ألف صلى الله عليه وآله وسلم بين المهاجرين والأنصار، صارت نموذجا ومثالا من أروع الأمثلة المحبة والتآلف والتسامح. الله تعالى عنهم ونصر أمة الإسلام في بدر الكبرى وفي الخندق وفي حصل في معركة أحد. أنزل الله تعالى قوله العظيم: حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون. تعالى قوله العظيم: أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا، يعني كيف يكون هذا؟ قل هو من عند أنفسكم، قل هو من عند أنفسكم مما جعل الصحابة رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم يعرفون، فتوحدت كلمتهم واجتمعت قلوبهم ففتحوا مشارق الأرض ومغاربها في أقل من نصف قرن من الزمان. والمسلمين في معركة حطين المشهورة، واستطاعوا أيضا بفضل الله توحدهم واجتماع كلمتهم ونبذهم الفرقة والنزاع والاختلاف المذمومة. عقب ولا تتفرقوا أحدا، فإن كان حقا فمن الله وحده لا شريك له، وإن كان غير ذلك فأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم कर थे इमाम क़बा का खुतबा, और उन्होंने कहा कि इस्लाम इत्तेहाद और इत्तेफाक का दर्स देता है। इस्लाम के मनाजिर जहां पर लोगों की बड़ी तादाद यहां पर मौजूद है। أصحابه والتابعين إلى
إلى يوم القيامة. أيها المسلمون، القلوب واتحاد المسلمين من أفخم وأعياحرة متنازعة متفرقة يشيع طرح الخلافات والأهواء الشخصية والنزاعات المختلفة جانبا لكي تتوحد تحت كلمة التوحيد لا إله إلا الله محمد رسول الله، فيكونون على قلب رجل واحد فيرضى الله عنهم ويرضيهم، وتحصل لهم البركة والخير والصلاح والنجاح والفلاح والإمداد الإلهي. وإذا رضي الله عن شيء أحبه وباركه وسدده ووفقه. إن اجتماع المسلمين وتآلف قلوبهم واتحاد كلمتهم من أقوى الأسباب والعوامل التي تمكن الأمة من مواجهة جميع الأخطار والتحديات المعاصرة المختلفة على كل المستويات. وهذا الاجتماع والاتحاد والاتفاق والوئام والوحدة من أهم الوسائل التي تؤكد للعالم وتعلن بكل جلاء ووضوح أن الإسلام دين الرحمة للبشرية جمعاء، ودين التسامح والمحبة والألفة التي أكدها الإسلام وحث عليها، يقضي على كل أسباب النزاع والفرقة والفشل والضعف، يقضي على كل أسباب الفشل والضعف والنزاع من التعصب المذهبي واختلاف الآراء تبعا لاختلاف الأهواء والتحاسد والتدابر والنفاق والشقاق الذي يؤدي إلى التفرق والتشرذم والعزلة عن الأمة، مما يفتح الباب على مصراعيه لشياطين الإنس والجن فيكيدوا لهذه الأمة المباركة ويسعوا إلى بقائها ضعيفة متنازعة متهالكة، كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: عليكم بالجماعة فإن الذئب لا يأكل من الغنم إلا القاصية. أيها المسلمون، لقد أكد الإسلام تأكيدا شديدا على مبدأ الوحدة واجتماع الكلمة وتآلف القلوب، فألغى جميع الولاءات والفوارق الطبقية والعصبية والمذهبية التي تفرق الكلمة وتشتت الجهود وتبث روح الكراهية والشحناء والبغضاء، ولا تزيد المسلمين إلا وهنا وضعفا وتفرقا. فلا ولاء إلا للإسلام الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وآله وسلم وعبادك الصالحين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين بقوتك يا قوي يا عزيز. اللهم وفق جميع ولاة المسلمين للعمل بكتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم اجعلهم رحمة على شعوبهم ورعاياهم. اللهم وفق خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان وحكومته الرشيدة لكل ما فيه الخير والصلاح يا رب العالمين. اللهم اجعلهم مفاتيح الخير مغاليق للشر عنا، وارزقنا واجبرنا وأعطنا ولا تحرمنا،
وارفعنا ولا تضعنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وكن معنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، انصرنا على من بغى علينا، اللهم انصرنا على من عادانا، اللهم لا تجعلنا والأعداء والحاسدين برحمتك يا أرحم الراحمين، وبقوتك يا قوي يا عزيز. اللهم اجعلنا لك ذاكرين، لك شاكرين، إليك مخبتين أواهين منيبين. ربنا